sallallahu alaihi wa sallam الذين قاموا بصلاة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله وينصر الكرام وسلم تسليما كثيرا كثيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وبين نبيه صلى الله عليه وسلم فأوحى إليها ودون علماء أمته بسننه مساجدها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله قال عليه الصلاة والسلام وعلينا عذاب الحمد يوم النهار يا عبد الله يا وإنه لا يأتي يوم القيامة من قرونها وأشعارها وظلامها فإن الزعم لا ينفع من الله بمكان قبل أن يقال أو يقدم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه العادة قال سنة حبيب إبراهيم عليه السلام قال فما لنا يا رسول الله قال وقال عليه الصلاة والسلام وجزع أصحاب العلم بأن